في حلقة النهاردة أنا هعرض لحضراتكم كذا فيديو بداخل الحلقة بالصوت والصورة. أول فيديو هنشره حضراتكم هتشوفوه بالصوت والصورة داخل الحلقة، فهو فيديو لاتنين حرامية سرقوا شنطة ست عجوزة، وللأسف الست العجوزة من أثر الشدة ومن أثر السرقة بتاعتهم الست وقعت على الأرض وحاليا بداخل المستشفى، لأن الفيديو بتاعها كارثي جدا. اما بالنسبة للفيديو التاني واللي برضه هعرضه لحضراتكم، فهو فيديو لرجل سوداني هو وزوجته موجودين على الطريق العام، وبدأوا بالفعل ان هم يسرقوا المطبات بتاع التركيز اللي موجودة في الشارع. برضه هنشوف الفيديو ده مع بعض. اما بالنسبة لتالت فيديو ورابع فيديو هعرض لحضراتكم فيديوهين للواقعة التالتة، فهو الفيديوهين دول هيكون عبارة عن الحاجات اللي بتحصل هناك في السيد البدوي، البدع اللي بتحصل. هعرض لحضراتكم فيديوهين، والفيديوهين حضراتكم هتستغربوا منهم جدا ان احنا وصلنا لمرحلة زي كده. يعني كل اللي مطلوب من حضراتكم دلوقتي ان انا بطلب من حضراتكم ان حضراتكم تدعموا الفيديو ده باللايك بتاعك الجميل. ودلوقتي تعالوا بينا نشوف اول فيديو مع بعض. ده بالنسبة لأول فيديو معانا. زي ما حضراتكم شفتوا كده ست عجوزة ماشية في الشارع، فجأة الست دي لقت ان في اتنين راكبين على موتوسيكل زي ما حضراتكم شفتوا، وبدأوا بالفعل ان هم يشدوا منها الشنطة اللي كانت موجودة في كتفها، والست وقعت على وشها خبطة صعبة جدا. حاليا الست دي دلوقتي موجودة في المستشفى بتتعالج من أثر الخبطة وأثر الضرب. أنا نفسي أفهم مبدئيا كده، يعني الناس اللي زي كده بيجي لها قلب إن هي تعمل حاجة زي كده إزاي؟ محدش يقول لي من أثر الغلو أو من أثر الحاجات اللي يعني إن الحاجات غالية. لا، ده يا جدعان بيكون طبع جوه كل إنسان. الإنسان اللي ماشي على المبدأ الحرام هو مكمل عليه ومستمر عليه. علشان كده ده مبدأهم ان هم حتى لو الدنيا رخيصة او في لابد ان انت هتلاقي ان هم مكملين على نفس النهج اللي هم ماشيين بيه، واللي هو السرقة. ست زي كده يعني في الاول وفي الاخر المفروض ان هم يعتبروها زي والدتهم، ان هم ما يعملوش معاها كده، ولكن للأسف هم بدون اي شفقة وبدون اي رحمة بدأوا ان هم يسرقوا الست زي ما حضراتكم شفتوهم كده، وقعت على الارض. طبعا الواقعة دي لسه ما نزلتش على صفحة وزارة الداخلية لحد دلوقتي، ولكن نتمنى في الساعات القادمة ان الاتنين دول يشرفونا على صفحة وزارة الداخلية ونشوفهم موجودين ويتم محاكمتهم. ده بالنسبة للفيديو الاولاني. تعالوا بقى نشوف الفيديو التاني، وهو للرجل وزوجته اللي هم السودانيين اللي بيسرقوا المطبات الصناعية اللي موجودة على الطريق. حضراتكم شفتوا كده قاعدين على الطريق السريع، وبدأوا بالفعل ان هم في عز النهار بيسرقوا المطبات بتاعة التركيز اللي موجودة على الطريق. اولا كده يعني بكامل احترامنا لاخواتنا السودانيين، ولكن يعني هو يا جدعان مش الناس كلها مش زي بعضها. يعني شعب السودان له مننا كل الاحترام وكل التقدير، ولكن ده جزاء لينا ان احنا مستحملينهم ومقعدينهم في قلب ارضنا، ونفس اكلهم هو نفس اكلنا، ونفس شربنا هو نفس شربهم. هل ده الجزاء بتاعت اخواتهم المصريين ان هم يعملوا فيهم كده؟ ان هم يكونوا في قلبهم ويكونوا بيسرقوا الحاجات اللي هي موجودة؟ يعني في الاول وفي الاخر ده لما يسرق حاجة زي كده هيروح يبيعها كقطعة حديد، وهنا يعني بيخسر الدولة، وهنا بيكون في مصروفات اكتر واكتر. يعني انا نفسي افهم هل ده يصح؟
انا عاوز اخواتي السودانيين اللي بيشوفوا فيديو زي ده، هل ده يصح ان يحصل في دولة زي مصر، الدولة اللي مستضافاكم كل السنين اللي فاتت ولسه مستضيفيكم؟ يعني انتوا لو رحتوا في اي دولة طبيعي بيحصل فيها خيام، ده لو استقبلتكم بتقعدكم في خيام وصحراء، ولكن انتوا هنا اكلكم اكلنا. يعني لابد ان يكون في حكمة شوية، ولابد ان يكون في مراعاة للناس اللي مستضيفيكم على ارضها. ده بالنسبة للفيديو التاني بتاع اخواتنا السودانيين. وبرضه بنقول في الاول وفي الاخر مش كل الناس زي بعضها، لان صوابعك مش زي بعضها، في ناس كويسة وفي ناس مش كويسة للأسف. هنا بنروح للفيديو التالت. تعالوا نشوف الحاجات اللي بتحصل في السيد البدوي لسيدة موجودة هناك وبتعمل البدع بتاعتها. شوفوا كده المنظر ده. يا سيد يا بدوي، يا سيد يا بدوي. ست كبيرة مسنة، ولكن اللي هي بتعمله ده ما إلا بدعة. ده هناك موجود عند السيد البدوي في طنطا، بيعملوا كل ده، يعني بيكونوا موجودين عند المقام بتاعه وبيعملوا البدع اللي زي كده. يا جدعان مبدئيا في الأول وفي الآخر كده علشان نكون واضحين مع بعض، اللي بيتوسل لحد غير الله ده بيكون خارج بعيد عن الملة او خارج بعيد عن الدين بتاعنا. التوسل لغير الله مذلة. انت عاوز تتوسل او عاوز حاجة اتوسل لربنا سبحانه وتعالى، ولكن مش تروح عند المقام بتاع شخص زينا زيه وتعمل البدع اللي حضرتك بتعملها دي. انا برضه هوري حضراتكم فيديو تاني نفس الوضعية اللي حضراتكم شايفينها دي. تعالوا دلوقتي نشوفه علشان بس الصورة تكون واضحة اكتر. ده طبعا في فيديوهات كتيرة بنفس النهج وبنفس الطريقة وبنفس السيستم اللي هم ماشيين بيه ده، ولكن انا بس عرضت لكم فيديوهين علشان نكون عارفين ان الاخطاء اللي زي كده ما ينفعش ان هي تتكرر. وطبعا فيديو زي ده او الفيديوهات اللي انا بعرضها زي كده لغرض ان الناس، يعني لو في حد في دماغه ان هو بيعمل الحاجات دي وان الحاجات دي نهجها صح، يعني ده يكون الفيديو بتاعنا رسالة ان هو ما يعملش الحاجات اللي زي كده، لانها بتكون والعياذ بالله شرك بالله سبحانه وتعالى. فده هدفنا ان احنا نوعي الناس ونعرفهم ان في الاول وفي الاخر ان انت عاوز تتوسل لحد لربنا سبحانه وتعالى وهو القادر على كل شيء، ما تتوسلش لحد غير ربنا سبحانه وتعالى. ولحد هنا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت لو استفدت بأي حاجة تدعم الفيديو باللايك بتاعك الجميل، ولو مش مشترك في القناة تشترك في القناة علشان لو في أي جديد هنشره لحضراتكم أول بأول. كنت معاكم أخوكم محمد نصار، وأشوف حضراتكم على ألف خير. السلام عليكم.